طالما ده حقيقي. ايه ده؟ فيجو دخلاوي. كنت بتسمع الفنان؟ ايه؟ بعتها له من ابيس الثانية. ايه ده؟ فيجو دخلاوي. اقلع شبشبك جري لو دبت تاخد خبطة بسم. انت دخلت في شارع خطر لازم تطلع منه. ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده؟ ايه كنت ده؟ بتسمع الفنان؟ لا انت ولا انت الفنان ايه؟ ده اسلام كابونج. انا يا ابني بقلب في الفيديوهات ليه تقول لك ايه انا مش ديلر يا حكومه، انا افتكرت حد ممسوك بمخدرات. ايوه ده الفنان ده. انت بتسمع الاشكال الضاله دي؟ مش رموش طيب ده ابليجيت. انت بتسمع الاشكال دي؟ انا بقى ابني فتحته اقسم بالله فاكر بيقول لك انا مش ديلر يا حكومه. الاسلام مش عارف، انا توقعت لحد ممسوك لا يا عم بمخدرات. ده اسم المهرجان يا عم، الله اكبر. انت عندنا الفنان بتاعك. انا من اكبر المعجبين بيه، ده حبيب قلبي. بصوا يا جماعه، بصوا يا جماعه، الاشكال اللي زي دي، الناس دي امانه ربنا لازم تتحبس. الناس دي والله لازم تتحبس. دول ضيعوا جيل، ضيعوا جيل كامل. المهرجانات دي يا جماعه ضيعت جيل، واللي جاي لما عايد يسمع انا مش ديلر يا حكومه، يعني انت واقف على الناس، يعني انت بتسمع واحد بيبيع مخدرات؟ لا مفيش حاجه هنجيلك بعد كده. ها يعني انت بتسمع واحد انا مش ديلر يا حكومه؟ ايه ده؟ ايه الفن ده؟ فين الفن؟ واحد بالع ضفدعه، فين الفن؟ انت مش عارف تفهمه بس. يا عم افهم مين بيقول لك انا مش ديلر يا حكومه؟ واحد واقف في دولاب. يعني ايه فين يا جدعان؟ الناس دي زيها زي اللي بيبيع مخدرات، اقسم بالله. فاكرين انتوا فيلم الكيف بتاع محمود عبد العزيز والفنان يحيى الفقراء لما قال لك دي تتحاسب الاغاني الهابطه زيها زي المخدرات بالظبط؟ اللي سمح للمهرجانات دي تشتغل وتبوظ الشباب بتوعنا، ما هو ده عشان كده كل عيل ماشي بمطوه في الشارع. انا اخش اسلح واخش انيل واخش اسلح واخش اعمل. خلاص العيال باظت، العيال باظت. والله عركه ومش عركه، ويا صاحبي انا نازل هتقول لي انت سامع؟ انا بسمعه غصب عني في التكاتك، غصب عني، وبقول له وطي. بس انت مش فاهم حاجه في اللي بيقوله يا عم لا تولع انت وهو. مش فاهم انت حاجات. يا عم يا عم حسبي الله.